بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده هنتكلم على دالة التكست جوين كأحد الدوال الجديدة بإكسل 365. لو اتكلمنا على وظيفة هذه الدالة بنجد إنها مثلها زي وظيفة دالة الكونكات، ولكن بتتميز عنها بإمكانية الفصل ما بين الخلايا المدمجة. يعني أنا برضو الدالة ديت وظيفتها إن أنا بأدمج أو بأربط ما بين مجموعة من الخلايا أو خلية وخلية أخرى من خلال هذه الدالة. بس هنا الميزة عن الدالة الكونكات ان انا بقدر احدد ايه الفاصل او ايه الرمز اللي هيفصل ما بين الخلية والأخرى أو ما بين النطاق من الخلايا والنطاق الآخر. لو اتكلمنا على السنتاكس بتاع الدالة بنجد إنها بتتكون من بنكتب تكست جوين وبنفتح يساوي ونقول ديليمتر. الديليمتر ده هنا اللي هو الرمز أو الحاجة اللي أنا هفصل فيها أو هفصل بيها ما بين الخلية والأخرى أو ما بين النطاق والآخر. وممكن الرمز ده يكون مسافة، يكون فاصلة، يكون سبيس، يكون داش، يكون اندرسكور. اي رمز من الرموز انا عايز استخدمه للفصل ما بين الخلية والاخرى او ما بين النطاق والاخر. تاني جزء هو الاجنور امبتي. الاجنور امبتي ده ان انا النهارده لو انا سبته وعملت ترو او سبته خالص فاضي بالقيمه الافتراضيه بتاعته وهي ترو او حطيت رقم واحد فيه، في الحاله دي الفانكشن بتتجاهل اي خليه فارغه، خليه فارغه بتتجاهلها اكنها مش موجوده عندي اصلا في الشيت بتاعي. ولو انا عملتها فولس في الحاله دي هياخد معايا الخلايا الفارغه في الناتج بتاع الفانكشن. الجزء الثالث وهو التكست 1، والتكست 1 ده ممكن يكون خلية أو ممكن يكون عدة خلايا، يعني نطاق أو رينج محدد من الخلايا ممكن بعتبره تكست 1. وبعد كده التكست 3 نفس الكلام، يكون خلية أو عدة خلايا أو نطاق محدد من الخلايا. طيب الفانكشن ديت مفيدة في إن النهاردة ممكن جدا بيطلع عندي بعض الأنظمة زي مثلا أنظمة البصمة، تلاقي إن التقرير أو الفايل اللي بيطلع اكسبورت من البصمة أو برنامج البصمة، يعني بيطلع لك التقرير أو شيت الإكسل بتاعك بشكل غريب، في خلايا فاضية كتير، في خلايا أنت مش عايزها، فبتقدر وانت محتاج تربط كذا خليه مع بعض. ففي الحاله دي بتستخدم داله التكست جوين وبتعمل عمليه تجاهل للخلايا الفارغه، تخليها ترو، وبتحدد عايز تفصل ما بين كل خليه واخرى بايه، سواء كوما او سيمي كولون او داش او اندرسكور، اي حاجه انت بتحددها. فتعالى نشوف نطبق الكلام ده عملي. انا عندي دلوقتي هنا 6 اعمده، في واحد فيرست نيم والميد نيم، وفي عندي التقرير طالع لي فيه 3 خلايا فارغه ولاست نيم حمدي. انا مطلوب مني ان انا عايز اجمع او ادمج او اربط في ما بين الاسم الاول والاسم الثاني والاسم الاخير في خليه واحده. هنعمل هنقول يساوي ونكتب تكست جوين وهنفتح الويندو بتاعتنا. بيقول لك الديليمتر بتاعك انت عايز تفصل ما بينهم، بين كل اسم والاخر بايه. انا عايز افصل ما بينهم بمسافه، يبقى هعمل شيفت وحرف الطاء عشان يعمل لي دبل كوتيشن، وهاجي من الكيبورد اعمل سبيس مسطره، وهاجي اعمل شيفت وحرف الطاء تاني وانا قالب الكيبورد انجليزي ونعمل الدبل كوتيشن. يبقى انا هفصل ما بين كل خليه او تكست 1 وتكست 2 هختارهم بالسبيس اللي انا عملته ده. طيب الاجنور امبتي، انا بقول له هتتجاهل الخلايا لو لقيت خلايا فارغه في النطاق بتاعي ده تجاهلها. لو انا قلت له كتبت كلمه ترو او حطيت واحد زي ترو بالظبط، كاتب له ترو اهو، تمام. لو انا خليتها فولس مش هيتجاهل الخلايا دي وهياخدها معايا في الرينج بتاعي. طيب التكست 1، هل انا بقعد احدد خلايا؟ لا، انا في الفانكشن دي هاخد التكست 1 بتاعي كله كل الخلايا دي. طيب هل هنا النهارده هياخد معايا الكولوم سي ودي واي؟ لا، مش هياخدهم معايا. الخلايا الفارغه دي مش هشوفها ولا اكنها موجوده. ليه؟ لان انا قلت له الاجنور امبتي خليه ترو، يعني بقول له تجاهل الخلايا الفارغه. قلت له تجاهل الخلايا الفارغه، واجي اقول له اوكي.
هلاقي ان الاسم اهو احمد اتفصل ما بين حسن بسبيس واحده زي ما انا حددت له في الديليمتر، وبين حسن وحمدي اتفصل برضو ما بينهم وايه بخليه بمسافه واحده فقط لا غير زي ما انا حددت في الدي ايه ليميتر. طيب تعالى نعدل الفانكشن ونخلي الاجنور امبتي ديت بدل ما هي ترو هنخليها فولس او هنكتب صفر، هنكتب كلمه فولس او صفر. تعال شوف ايه اللي هيحصل. هنقول له اوكي. خلي بالك احمد حسن هنا جايه تمام، ما هي مسافه واحده بس ما بينهم زي ما انا حددت في الديليمتر. اما حمدي جايه في اربع مسافات ما بين حسن وبين حمدي. ليه؟ شايفين حمدي بعيده عن حسن خالص اهي. ليه؟ ايه اللي حصل؟ لان هو خد معاه الخلايا ديت، حط المسافات الفارغه ديت كلها، الخلايا الفارغه دي خدها لي ايه معاه من ضمن الايه الفانكشن. لو انا عايز اظبطها واشيلها ارجع تاني واخلي الاجنور امبتي واحد او كلمه ترو. تمام؟ اوكي. طبعا زي ما قلنا الداله ديت لها يعني مزايا كتير، بتتميز طبعا عن داله الكونكات اللي شرحناها في الفيديو اللي فات بحته الدي ليميتر. انت بتحدد عايز تفصل بايه ما بينهم على طول، مش هتحتاج ان انت تحط فاصل ما بين كل خليه وخليه او نطاق ونطاق زي ما عملنا في الكونكات. فديت ميزه طبعا في هذه الداله يفضل استخدامها عن داله الكونكات. بكده الفيديو يكون انتهى ان شاء الله. بشكر حضراتكم شكرا جزيلا، ونلتقي في فيديو قادم باذن الله.